السلام عليكم. كيف نتوما مزيانين؟ نتمنى يكون كلشي بخير. دونك اليوم غنحاولو نشوفو واحد ليكزارسيس اخر، اكزارسيس نيميرو 6. دونك لا دانيير سيونس كنا شوفنا ليكزارسيس نيميرو 5. طبعا باقي في الشابيتر الاولاني بيجي دو فونت. دونك بالنسبه ليكزارسيس انا غادي ننزل لكم في الجروب واتساب باش تتبعوا معايا ونعرفوا لي دوني اللي كاينين تما في ليكزارسيس. اذا بالنسبه بزاف لي جروب كنت مقاسم معاهم تقريبا في هاد ليكزارسيس هذا، نحاولوا نخدموا هذا ونكملوا عليه. من غير الجروب اللي كان عندي الاولاني في اكس مات ديجا كنت شفتو معاهم مزيان. اذا exercice 6 كيقول لك la société Chrono est spécialisée dans la production d'engins de chantier ou disposer d'une statistique des ventes trimestrielles entre parenthèses en volume de l'engin P205 صافي. اذا اولا حنا نكونو كندرسو لي فونت تريمستريال، يعني نكونو كنخدمو بلي تريمستر مزيان. Donc ces ventes ont été observées au cours des 5 dernières années. Annexe numéro 1 صافي. دونك تعطات لك واحد لانيكس تما. بون بالنسبه للترافاي افير ديالنا برومييرمون كيقول لك dégager la tendance de l'évolution des ventes trimestrielles de P205 en fonction du rang du trimestre par la méthode des montres carrées. إذن أولا في لا بروميير كيسيون كيطلب منا باش ننزلو لا فونكسيون داجوستومون لينيير صافي مزيان. طبعا كيزيد يأكد عليك تما كيقول لك en fonction du rang du trimestre صافي، يعني حنا غنكونو خدامين بلي فون تريمستريال مزيان. إذن كما كنعرفو طبعا اول حاجه خصنا نعملوها نورمالمون باش نقدروا نوصلوا لواحد لا دروات داجوستومون لينيير، هو اننا ننزلوا الطابلو ديالنا صافي. كما قلت لكم في ليكزارسيس اللي فات، ليكزارسيس الاخراني، الساد لي كولون الاولى دونك من اكس اي حتى اكس اي ناقص اكس بار او كاري، هاد الساد لي كولون هادو دونك كيكونوا كافيين باش انك تحسب واحد لا فونكسيون داجوستومون لينيير صافي، سيتادير لا droite d'ajustement. فوالا. اذا طبعا حنا غادي يكونوا ديجا عندنا اكس اي ديالنا وعندنا ايكغيك اي ديالنا في ليكزارسيس، ضروري غادي تعطاو لك. دونك بالنسبه لاكس اي قلنا هو لو رون، ياك هو الترتيب ديال لي تريمستر اللي غيكونوا عندك. دونك هنا خصكم نردوا البال. الا مشيتي معايا لانيكس رقم واحد، دونك عطاوك تما لي تريمستر وعطاوك تما لي زاني. دونك اذا رجعتو تكومباريو هاد ليكزارسيس مع ليكزارسيس 4 بالنسبه للطابلو كيفاش تعطى لكم، فحال اللي غنقول لك في اكزارسيس 4 كانوا تعطاو لك لي تريمستر هنايا مثلا ولي زاني كانوا تعطاو لك هنايا، ولكن تبعوا معايا في ليكزارسيس غتلاحظوا ان دابا يعني لي زاني جاو يعني هاد الجهه هادي ولي تريمستر تعطاو لكم هنايا. طبعا خصكم ضروري تعرفوا كيفاش تتعاملوا مع الطابلو، واضح هو نيتو راه غير بريزونطاسيون ديالو مبدله وصافي صافي مزيان. اذا دابا حنايا نورمالمون ملي غنجيو ننزلو اكس اي ديالنا، دونك بويسكو تما عندنا 5 سنين يعني عندنا ان بلس 1 ان بلس 2 ان بلس 3 ان بلس 4 عندك 5. يعني شحال غيكونوا عندك لي تريمستر؟ كنعرفوا ان حنا كل عام فيه 4 لي تريمستر، اذا 4 في 5 غيكون عندي 20 تريمستر صافي. انا نزلتهم الرتبة ديالهم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 صافي. وعملت لكم هنايا حتى العيمان بحال دائما باش ما تكونوش يعني باش ما تدخلوش ملي تكونوا خدامين صافي. اذا عندك هنايا العام الاولاني هو ان 4 لي تريمستر ديالو 1 2 3 4. التريمستر الخامس طبعا غيكون هو التريمستر الاولاني ديال العام الثاني اللي هو ان بلس 1. عاود التريمستر السادس غيكون هو التريمستر الثاني للعام الثاني اللي هو قلنا ان بلس 1 وحنا ماشي صافي مزيان. اذا في التوتال غيكونوا عندنا 20 لي تريمستر، واضح مزيان. بالنسبه لي فونت قبيله تيقول لكم ردوا البال مع بريزونطاسيون دو الطابلو. اذا لي فونت دابا نسينا التريمستر الاولاني ديالك قلنا هو التريمستر رقم واحد ياك، يعني التريمستر رقم واحد هذاك هو التريمستر الاولاني دلاني ان. شحال عندك تما في لي فونت في الفونت ديالو؟ عندك 110 صافي واضح. يعني دابا ملي غادي تنزل ايكغيك اي، علاش انا قلت لكم ردوا البال مع بريزونطاسيون دو الطابلو
واضح. دابا سير ملي غتجي تنزل إيكغيك إي ديالك غتمشي للانكس وما غتمشيش نورمالمون هذا ما غتمشيش عمودي، غتمشي افقي. واضح، غادي تمشي افقي اوريزونتال. صافي. دونك العام الاولاني ديالك 4 لي تريمستر الاولانيين ها هما لي فونت ديالو 110 90 75 150. صافي مزيان. عاود العام الثاني ديالك هو ان بلس 1. دونك لو بروميير تريمستر في العام الثاني اللي هو ان بلس 1 بعنا 130. في لو دوزيام تريمستر عاود في ان بلس 1 بعنا 100. صافي. دونك كنا غنكونو كنمشيو اوريزونتال افقيين. صافي. انا كنهضر على ديك لانكس اللي عندكم تما. واضح كيفاش غتكونوا كديو ايكغيك اي وتنزلوه. صافي. اما اذا رجعتوا ليكزارسيس 4 غتلاحظوا ان كنا كنمشيو فيرتيكال يعني عموديين، كنا كنديو ديك لي تريمستر يعني كانوا عموديين، كنا كنديو ديك لي فالور ديال ايكغيك اي يعني فيرتيكال. دابا هنا لا اوريزونتال. دونك هادي غير بالنسبه للبريزونطاسيون دو الطابلو اللي غتعطيك هي وصافي، يعني ما كاينش شي حاجه اللي هي مثلا غتخلق لك مشكل ولا خصك غير ترد البال وصافي. ما علينا. اذا قلنا اكس اي ديالنا من 1 حتى 20، ايكغيك اي ديالنا هما هادو. صافي مزيان. اذا طبعا دابا حنايا قلنا ضروري خصنا نكونو كنزيدو بعض لي كولوم باش نقدروا نحسبوا لا دغوا داجوستومون. شنو هما؟ قلنا هما اكس اي ناقص اكس فار، ايكغيك اي ناقص ايكغيك فار، والضرب ديالهم واحد الكولون اخرى اللي هي اكس اي ناقص اكس بار او كاري. اذا قبل ما تزيد سينا هاد لي كولون هادو صافي، اون فوا تنزل اكس اي ديالك وتنزل ايكغيك اي ديالك غتجي غتحسب لي اكس بار. اذا اكس بار ايت ايكال لا سوم ديال اكس اي ديفيزي بار ان. لا سوم د اكس اي هي هادي هي 210 ديفيزي بار ان. ان يعني العدد ديال لي تريمستر اللي عندك في ليكزارسيس. عندك 20 تريمستر 20 ديال لي تريمستر، اذا 210 ديفيزي بار 20 ايت ايكال 10.5. هادي هي اكس بار ديالنا. صافي. بالنسبه لايكغيك بار ديالنا غتكون هي سيغما ديال ايكغيك اي ديفيزي بار ان عاود. اذا السيغما ديال ايكغيك اي هي هادي هي اللي عندك هنايا. صافي 2563. صافي. هذيك هي السيغما د ايكغيك اي. غادي نقسموها على ان. قلنا ان هو العدد لي تريمستر يعني 20. دونك ايت ايكال 128.15. هذه هي ايكغيك بار. واضح. مزيان. اذا دابا كيصبح في امكاني باش ننزل اكس اي ناقص اكس بار، ايكغيك اي ناقص ايكغيك بار طبعا والضرب ديالو، ونقدر ننزل حتى اكس اي ناقص اكس بار او كاري. دونك بالنسبه ل اكس اي ناقص اكس بار دابا معروفه لا ميثود كنظن. اكس اي ديالنا هنايا هي واحد. اذا واحد ناقص 10.5 كتعطيك ناقص 9.5. جوج ناقص 10.5 كتعطيك ناقص 8.5. 3 ناقص 10.5 كتعطيك ناقص 7.5. 4 ناقص 10.5 كتعطيك ناقص 6.5. وحنا ماشيين. صافي. لو ميم كالكول غنبقاو ماشيين به حتى الاخر. صافي. عرفتينا هادي الاخريه مثلا 20 ناقص 10.5 كتعطيك 9.5. صافي. طبعا هاد الكولون هادي ما غنحسبش شي السيغما ديالها. واضح. مزيان. ندوزو عاود ايكغيك اي ناقص ايكغيك بار. دونك ايكغيك اي ناقص ايكغيك بار عاود اش غادي نعمل؟ غادي نجي هنا ايكغيك اي الاولانيه هي 110 موان ايكغيك بار. فين هي ايكغيك بار؟ هي 128.15. اذا 110 موان 128.15 est égal موان 18.5 باردون موان 18.15. صافي. عاود هنايا 90 موان y bar, c'est-à-dire 90 moins 128,15 est égal moins 38,15. عاود هنايا 75 moins 128,15 est égal moins 53,15. وحنا ماشي. صافي. نفس الطريقة نكونو كنخدمو بها عاود حتى لآخر مرة. صافي. مزيان. طبعا حتى الكولون هادي ما غيكونش كنحتاج الكومول ديالها ولا السيغما ديالها. دابا كنمشي لكولون اخر اللي هي اكس اي ناقص اكس بار مضروبه في ايكغيك اي ناقص ايكغيك بار. داكوغ. دونك هنايا ساهله. غادي نشبر هادي نضربها في هادي كتعطيني 172.425. صافي. وردوا البال مع الاشارات هنا. ناقص في الناقص كتعطيك الزائد. هنا عاود موان 8.5 multiplié par moins 38,15 est égal 324,275. عاود هنا هادي في هادي كتعطيك هادي. هنا
مثلا عندك موان 6.5 ملتيبلي بار 21.85، عندك الناقص في الزائد، دونك غادي تعطيك هنايا بالموان، موان 142.025، وحنا ماشيين حتى لاخر. طبعا هاد الكولون هادي غنكون كنحتاج السيغما ديالها، كتعطيني هنايا 2042.5. داكوغ، دونك كيما كنعرفو حنايا الكومول دهاد الكولون هادي هداك هو البسط اللي غيكون عندنا في الفورمول ا. صافي مزيان. اذا بالنسبه ل اكس اي ناقص اكس بار او كاري سهله، ديجا عندنا الكولون اكس اي ناقص اكس بار، دونك غادي نجيو غادي نعمل لها الكاري. هنايا موان 9.5 او كاري ايت ايغال 90.25، هنا عاود موان 8.5 او كاري ايت ايغال 72.25، وحنا هابطين. صافي. طبعا حتى هاد الكولون هادي غنكون كنحتاج السيغما ديالها، ها هي كتعطيني هنايا 665. داكوغ، دونك كيما كنعرفو هادي هي اللي غتكون عندي في المقام د ا. صافي. اذا مباشرة دابا مورا ما نزلت هاد الستاد لي كولون الاولى كيصبح في امكاني باش نحسب هذا باش نحسب ا، بالتالي باش نقدر ننزل لا فونكسيون داجوستومون كيما كتشوفوا هنايا. دونك ا شنو غتكون كتساوي؟ غتكون كتساوي قلنا السيغما ديال اكس اي ناقص اكس بار او كاري، ها هي دونك 2042.5 ديفيزي بار 665 est égal 3,071. داكوغ، هادي هي ا ديالنا. بالنسبة ل بي قلنا كتساوي إكغيك بار، ها هي 128 باردون، ها هي دونك 128,15 موان ا اكس بار ناقص ا مضروبة في اكس بار، دونك ا ديالنا هي 3,071 ملتيبلي بار 10.5 اللي هي اكس بار ديالنا. صافي، انا عملت لكم اونتر بارونتيز هنايا حيت الضرب كيسبق. اذا est égal 95,9045. صافي. اذا دابا اون فوا مورا ما حسبت ا و بي كيصبح في امكاني باش نعطي لا دغوات داجوستومون غتكون هي هادي، دونك y est égal 3,071 x plus 95,9045. داكوغ. اذا هنا كنكونو جاوبنا على لا بروميير كيسيون. صافي مزيان. اذا دابا هنايا بالنسبه لا دوزيام كيسيون شنو كيقول لك كالكولي لو كوفيسيون دو كوريلاسيون لينيير. كما كنعرفوا كوفيسيون كوريلاسيون لينيير هو ديك ار صغيره كاملين بكم كنتو شفتوها معايا في لا كلاس. صافي. اذا هنا كيفاش كيقول لك كالكولي لو كوفيسيون دو كوريلاسيون لينيير اونتر لي فونت انويل، وسطروا معايا على ديك انويل et le rang de l'année. ومن بعد كيقول لك انتربريتي. طبعا اذا هنا شنو كيطلب منك؟ كيطلب منك باش تحسب كوفيسيون كوريلاسيون، ولكن بطبيعه الحال ما غتستعنش بهذا الطابلو هذا. علاش؟ لانه هو كيقول لك كوفيسيون كوريلاسيون entre les ventes annuelles et le rang de l'année، يعني غتخدم بلي فونت انويل ماشي تريمستريال. نسينا في هذا الطابلو عندك لي فونت تريمستريال. اذا هنا غنكونوا مضطرين باش اننا نمشيو وننزلوا واحد الطابلو واحد اخر غنشوفوه دابا. ها هو باقي. طبعا غنرجع عندك لا فوي الاولانيه ولكن ماشي دابا. اذا بالنسبه لا دوزيام كيسيون غتكون بهذا الشكل هذا. دونك اولا بالنسبه لا فورمول ديال ار ايت ايغال سيغما ديال اكس اي ناقص اكس بار ملتيبلي بار ايغريك اي موان ايغريك بار. لاحظتوا البسط ديال ار قلنا فحالو فحال البسط اللي كاين في ا. صافي، في لا فورمول د ا اللي حسبناها في الاول. بالنسبه للمقام غادي يكون عندنا غاسين كاري ديال سيغما ديال اكس اي ناقص اكس بار او كاري ملتيبلي بار سيغما ديال ايغريك اي ناقص ايغريك بار او كاري. صافي. اذا قلنا ضروري غادي ننزلوا واحد الطابلو اخر اللي غيكونوا فيه لي فونت انويل ماشي تريمستريال. صافي مزيان. اذا هنايا بالنسبه لاكس اي ديالنا غيكون هو لو رون ديال لي تريمتر، لا غيكون لو رون ديال لي زاني، لانه هو انا قلت لكم راه كيقول لك كالكولي لو كوفيسيون كوريلاسيون لينيير entre les ventes annuelles et le rang de l'année. صافي. اذا هنايا غنعمل لو رون ديال لاني يعني الترتيب الايمن. دونك طبعا انا تما عطاولي العام ديال ان بلس 1 ان بلس 2 ان بلس 3 ان بلس 4، دونك عطاولي 5 سنين. اذا 1 2 3 4 5. إيكغيك إي دايما إيكغيك إي غيكونوا هما لي فونت. طبعا دونك شنو فونت غيكونوا عندك هنا؟ غيكونوا عندك لي فونت انويل. صافي. اصلا اذا مشيتي معايا تما لانيكس غتجبر في كل عام غتجبر تما التوتال دو لاني.
شتو هاديك الكولون الاخرانيه. دونك حتى الا ما كانتش عطاتها لك ساهله، انت شنو غادي تعمل باش تعطيني الفونت انويل مثلا د العام الاولاني اللي هو ان؟ غتجمع التريمستر الاول زائد التريمستر الثاني زائد التريمستر الثالث زائد التريمستر الرابع، يعني 110 زائد 90 زائد 75 زائد 150 كتعطيك 425. صافي. العام الثاني عاود 480، هنايا 498، هنايا 565، وهنايا شحال كتعندنا هذيك 595. هذيك 95. صافي. هذيك 9 ماشي 3. مزيان. اذا طبعا دابا قلنا عاود باش نحسبو حنايا الكوفيسيون كوريلاسيون ار ضروري غتكون كتحتاج عاود اكس اي ناقص اكس بار، غتحتاج ايكغيك اي ناقص ايكغيك بار، غتحتاج الضرب ديالهم، يعني الضرب ديالهم هادو. صافي هي هنايا. وغتحتاج اكس اي ناقص اكس بار او كاري، وغتحتاج ايكغيك اي ناقص ايكغيك بار او كاري. اذا هنا نبداو، يعني قبل ما نجي نعمل اكس اي ناقص اكس بار او كاري ضروري خصني نمشي نحسب اكس بار. اذا نرد البال، اكس بار ديالي انا شنو غتكون كتساوي؟ هي لا سوم ديال اكس اي سيتادير 15 ديفيزي بار 5 ديفيزي بار ان. ان هو العدد الايمن اللي عندك هنا. صافي. دابا حنا خدامين بالايمن في هاد لا كيسيون هادي. اذا 15 ديفيزي بار 5 ايت ايكال 3. صافي. مزيان. بالنسبه لايكغيك بار، ايكغيك بار شنو غتكون كتساوي عاود؟ هي موين ديال لي فونت. صافي. ولكن موين ديال لي فونت انويل ماشي تريمستريال. اذا شنو نعمل؟ غتجي غتجمع عليها هاد لي فونت هادو، السيغما ديالهم اللي هي 2563 ديفيزي بار ان. ان هي 5 في هاد لو كا هذا قلنا. صافي. هو العدد لي زان. دونك ها هي كتعطيني هنايا 512.6 512.6. اذا هنا عاود غنجيو غنعمل اكس اي ناقص اكس بار. دونك اكس اي ناقص اكس بار هنايا غتكون قلنا واحد ناقص 3 ناقص جوج، جوج ناقص 3 ناقص واحد، 3 ناقص 3 0، 4 ناقص 3 واحد، 5 ناقص 3 جوج. طبعا قلنا السيغما ديالها ما غنحتاجهاش. هنا إيكغيك إي ناقص إيكغيك بار أو كاري غادي نعمل 425 موان 512,6 est égal moins 87,6. عاود هنايا 480 موان 512,6 est égal moins 32,6. صافي. نفس الطريقة غنكمل بها الحساب ديالي هنايا. صافي. مزيان. دونك دابا الضرب ديالو اكس اي ناقص اكس بار مضروبة في ايكغيك اي ناقص ايكغيك بار. طبعا الطريقة معروفة، هادي في هادي كتعطيك هادي، هادي في هادي كتعطيك هادي. صافي. زيرو في 14.6 كتعطيك زيرو. حنا ماشيين. طبعا هادي غادي نحتاجو الكيمول ديالها اللي هو كيعطينا 425. داكوغ. دونك دابا نمشي نزيد الكولون اخر عاود اكس اي موان اكس بار او كاري. دونك ساهلة، اكس اي ناقص اكس بار عندك غتمشي تعملها الكاري وصافي. موان 2 او كاري ايت ايكال 4، موان 1 او كاري ايت ايكال 1، زيرو او كاري زيرو. صافي. هنايا واحد وهنا 4. السيغما ديالها غتكون هي 10. بالنسبة ل إيكغيك إي ناقص إيكغيك بار أو كاري عاود سهلة. دونك هنايا ديجا تينا عملتي إيكغيك إي موان إيكغيك بار. دونك دابا غادي تجيو غادي نعملو الكاري. دونك موان 87,6 أو كاري إيت إيكال 7673,76. داكوغ. هنايا عاود موان 32,6 أو كاري إيت إيكال 1062,76. وحنا ماشيين. صافي. بالنسبة للسيغما ديالها هي 18485,2. إذا دابا واش نقدر نحسب كوفيسيون كوريلاسيون؟ طبعا. دونك ار est égal سيغما ديال اكس اي موان اكس بار ملتيبليي بار ايكغيك اي موان ايكغيك بار. ها هي اللي هي 425 كتكون عندك في البسط، ديفيزي بار راسين كاري ديال سيغما اكس اي ناقص اكس بار او كاري ملتيبليي بار سيغما ديال ايكغيك اي ناقص ايكغيك بار او كاري. لاحظتي هنايا السيغما د هادي مضروبة بالسيغما د هادي، يعني غنعمل الجذر. عندي شي واحد ينسى الجذر. صافي. وغادي نشبر سيغما ديال اكس اي ناقص اكس بار او كاري ها هي 10 مضروبة سيغما ديال ايكغيك اي ناقص ايكغيك بار او كاري اللي هي 18485,2. دونك ار est égal 0,988. طبعا كما قلنا بلي ار ضروري خصو يكون كيخرج ما بين ناقص واحد وواحد. صافي. اذا طبعا هنايا خرج 0,988 قريب من واحد. دونك بالنسبة للانتربريتاسيون شنو قلنا؟ قلنا on constate que R est proche de 1, entre parenthèses 0,988, ce que signifie qu'il existe une forte corrélation positive entre les ventes annuelles et le rang de l'année.
c'est-à-dire que x et y varient. هادي varie هادي صافي V-A-R-I-E-N-T. Donc c'est-à-dire que x et y varient dans le même sens. قلنا بالنسبة للكوفيسيون corrélation هو اللي كيخليني نعرف le lien entre les deux variables, c'est-à-dire x et y. بحال مثلا x كيكون عندنا هو لو طون صافي y مثلا هو لو شيفر دافير. يعني r بها كنعرف يعني لو ليان اونتر لو طون اي لو شيفر دافير. يعني مثلا كل ما زدنا في العيمان كل ما مثلا لي فونت كيطلعوا صافي. يعني دائما اذا كان r ديالنا قريب من واحد بحال اللي عندنا هنايا يعني كنقولوا باللي x et y varie dans le même sens. يعني كل ما مثلا زدنا في العيمان كل ما الشيفر دافير كيتزاد صافي الشيفر دافير كيطلع صافي واضح. ماشي اذا هنا كنكونوا جاوبنا على لا دوزيام كيسيون. ودابا عاد نمشيو نشوفوا عاود لا تروازيام كيسيون. لا تروازيام كيسيون دونك كيقول لك تما كالكولي لي مويان موبيل سونطري. انا زيد صححت لكم تما زيدت لكم ديك سونطري. اذا قلنا كالكولي لي مويان موبيل سونطري دي فونت تريمستريال. لاحظتوا مويان موبيل سونطري دي فونت تريمستريال. يعني دابا عاد غنرجعوا عاود الطابلو ديالنا الاولاني اللي كنا خدامين فيه بلي تريمستر. اذا هذا الطابلو هذا عملناه غير باش نحسبوا coefficient corrélation linéaire صافي en fonction ديال les ventes ولا pardon entre les ventes annuelles et le rang de l'année صافي. donc دابا كيقول لك calculer les moyens mobiles centrés donc calculer les moyens mobiles centrés des ventes trimestrielles. مزيان اذا شنو غادي نعمل دابا؟ دونك غادي نجي اولا غادي نجي وغادي نزيد داك الكولون مويان موبيل سونطري كما كتشوفوا هنايا. دونك مويان موبيل سونطري طبعا دوغتر 4. لاحظتوا هي ما قالتلكمش يسمى في طرافاي افير كاين يعني انت خاصك تعرف عن راسك علاش حيت قلنا ملي نكونوا خدامين بلي تريمستر وتمشي تطلب منك مثلا مويان موبيل سونطري عرف ان ضروري خصك تحسب مويان موبيل سونطري دوغتر 4. اذا ما قالتلكش اذا ما قالتلكش من اوردر دونك اون فوا نشوف انا خدام بلي فون تريمستريال نعرف ومطلوب مني باش انني نحسب مويان موبيل سونطري غادي نعرف انني خصني ضروري نحسب مويان موبيل سونطري دوغتر 4 لان ديجا العام كيكون فيه 4 لي تريمستر صافي. مزيان اذا كنعاود هادي راه ديجا كنت شرحتها للناس اللي كانوا معايا في لا كلاس كاملين بيهم لي جروب كاملين كنت شرحتها لهم. دونك بالنسبه لمويان موبيل سونطري قلنا ضروري غادي يكونوا عندي شي واحدين خاويين فوقي وشي واحدين خاويين تحت وغيكونوا فحال بعضهم. يعني اذا كنتي خليتي واحده خاويه فوقي هنا غتكون عندك واحده خاويه. اذا كنتي خليتي جوج خاويين فوقي هنا غيكونوا عندك جوج خاويين. اذا باش تعرف نتينا شنو غادي تخلي يعني شحال السطوره غتخلي خاويين تحت وفوقي شنو غادي تعمل؟ قلنا غادي نمشيو غنطلق من واحد لا فورمول. اولا هاد لوغدغ اللي خدامين عليه حنايا هنايا واش هو زوجي ولا فردي؟ دونك لوغدغ ديالنا بير يعني زوجي صافي ماشي فردي. هذا اوردر بير يعني زوجي 4. اذا ملي يكون عندك لوغدغ ديالك زوجي شنو غادي ندير؟ غادي تجي وغادي نعمل لكم لا كيسيون نيميرو 3. دونك اون بوز لا فورمول سويفونت. دونك كنعمل واحد لا فورمول هي n est égal p plus 1. دونك n هو داك لوغدغ اللي خدام عليه نتينا هو 4 كتساوي p زائد 1. دونك p est égal 3 يعني 4 ناقص 1 كتساوي 3. اذا دابا دائما في المويان موبيل سونطري ملي يكون عندك لوغدغ ديالك زوجي بحال اللي عندنا هنايا دوغدغ 4 بحال اللي عندك سينا هنايا دوغدغ 4 شنو غادي نعمل؟ قلنا دونك غادي تجي وغادي ننطلق اولا من هاد لا فورمول هادي وتحسب بي. دونك بي هي اللي غتخليك تعرف شحال السطوره غتخلي خاويين تحت شحال السطوره غتخلي خاويين من فوقي. اذا بويسكو دابا حنايا خرجت لنا بي 3 ياك حنايا ملي كنكون عندنا لوغدغ ديالنا زوجي ماشي زعما غنخلي 3 تحت و 3 فوقي لا هذاك بي خصني نقسمها ولكن دابا هنا واش يمكن لك تقسم لهم 3 غتخلي 6 ونص خاويين تحت و 6 ونص خاويين فوقي ميمكنش. اذا شنو غادي نعمل؟ واش نحيدو واحد ونخليو غا جوج وديك الساعه نقسمو جوج نعطيوها واحد هنايا واحد من فوقي؟ لا شنو غادي نعمل؟ غنضطر ان ديك 3 نزيد لها واحد. دونك هادي ما كتقبلش القسمه ياك مزيان. اذا غادي نضطر ان ديك 3 نزيد لها واحد غنرجع 4. دونك 4 يمكن لي نقسمها لهم ولا لا؟ طبعا. دونك غنخلي جوج خاويين فوقي وجوج خاويين هنايا
نتاحت، وغنبدا الخدمة ديالي طبعا من السطر الثالث هنايا. صافي مزيان. اذا دابا هادي كيفاش غادي نحسبها مويا موبيل سونطري دوغتر 4 الاولانيه اللي نورمالمون غتكون عندي في السطر الثالث. دونك كاينه واحد لا فورمول كنت ديجا عطيتها لكم في لا كلاس، كنا كنقولوا بها نيشان مويا موبيل سونطري، نيشان من ايكغيك اي المويا موبيل سونطري نيشان. اذا كيفاش كنعملها فهمتينا؟ دابا حيت حنايا خدامين في مويا موبيل سونطري دوغتر 4، شنو غادي نعمل؟ غادي نجي غندي ايكغيك اي الاولى هادي صافي مضروبة في واحد على جوج زائد إيكغيك إي الثانية زائد إيكغيك إي الثالثة زائد إيكغيك إي الرابعة زائد إيكغيك إي الخامسة مضروبة في واحد على جوج. لاحظتو هاد الأولانية ضربتها في واحد على جوج، وهاد الخامسة ضربتها في واحد على جوج. أرا نشوفو كالكول جوستيفيكاتيف ها هو. إذا طبعا عندك هنايا غونفوا رقم واحد، دونك كيفاش عملنا لا هانتينا 110 اللي هي إيكغيك إي الأولانية ضربتها في واحد على جوج زائد 90 زائد 75 زائد 150 زائد 130 مضروبة في واحد على جوج. صافي هادشي كامل دابا غادي نقسمو على 4 حيت أنا أصلا خدام مويا موبيل سونطري دوغتر 4. صافي مزيان. إذا لاحظتو هنايا شحال عندك لي فالور؟ عندك واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة. دونك بويسكو حنا خدامين في اوتر 4 خصهم يكونوا 4 ماشي 5. ولكن لو جيتي تشوف هنايا هادي ضربناها في واحد على جوج وهادي ضربناها في واحد على جوج، يعني هنا عندك غير النص هنا عندك غير النص. صافي هنا عندك واحد واحد واحد، يعني فحال اللي عندك 4 لي فالور هنايا في البسط ديالك. صافي دونك دايما قلنا هنايا في هاد لو كان غنكون كنقسم على 4 حيت انا خدام مويا موبيل سونطري دوغتر 4 كتعطيك 108.75. ها هي 108.75. صافي مزيان. عاود هادي كيفاش غادي نحسبها؟ ساهل هانسينا تشوف شنو غادي نعمل. صافي دابا حيد لي 110 واضح، حيد لي 110. شنو غادي نعمل؟ غتجي غتشبر 90 غتضربها في واحد على جوج زائد 75 زائد 150 زائد 130 زائد 100 مضروبة في واحد على جوج. طبعا داكشي كامل غنقسمو على 4. دونك غونفوا نيميرو 2 ها هو لو كالكول جوستيفيكاتيف. دونك هنايا 90 مضروبة في واحد على جوج زائد 75 زائد 150 زائد 130 زائد 100 مضروبة في واحد على جوج. هادشي كامل قسمتو على 4 كيعطيني 112.5. داكوغ. دونك طبعا بزاف ديال الناس كيما كنت قلت لكم ديك المره في لاكلاس، بزاف ديال الناس هنا ملي غيكونوا كيحسبوا مويا موبيل سونطري كيقدروا يدوخوا مثلا غيوصل هنا مثلا باش يحسب هادي ما غيعرفش مثلا واش غيرجع غيتلفوا له هادوما، ما يعرفش مي غيبدا مثلا غينسى الترتيب ديالو. ممكن نعطيكم الطريقه كيفاش نعملو. مثلا الا كنت انا غنحسب هادي انا دابا خصني نجبر هادي مثلا هاد 120.375. شنو غادي نعمل؟ ساهله. دابا تينا خدام في مويا موبيل دوغتر 4 ياك. شنو غادي نعمل؟ غادي تجي هنا إيكغيك إي ديك السطر اللي هي 70. صافي غدي جوج اللي قبل منا وجوج اللي موراه. صافي يعني غتبدا ب130 مضروبة في واحد على جوج زائد 100 زائد 70 زائد 180 زائد 133 مضروبة في واحد على جوج. دابا هادي في حالة ما إذا ضغطي مثلا مبقيتيش عاقل على الترتيب اللي ماشي يبح مي غادي تبدا. صافي مزيان. إذا بالنسبة للمويا موبيل سونطري هادي هي طريقة الكالكول ديالو. غونفوا نيميرو 3 عاودا هي. دونك هانتينا شنو عملنا؟ دونك مثلا انا نسيت الترتيب ديالي هنايا مي غنبدا دوخت معرفتش مي غادي نبدا. اش غادي نعمل؟ اما كنفتش دابا هنا على هادي غادي نجي إيكغيك إي ديالها ها هي 130 ياك. غنبدا غندي جوج قبل منا وجوج اللي موراها. صافي يعني غنبدا 75 في واحد على جوج زائد 150 زائد 130 زائد 100 زائد 70 مضروبة في واحد على جوج. دايما ديك الأولانية ولا الأخرانية كنضربهم في واحد على جوج طبعا، وغادي نقسم على 4 داكشي كامل غادي تعطيني هنايا 113.125. صافي مزيان. دونك هادي هي طريقة الكالكول مويا موبيل سونطري. طبعا في الأول حتى تنزل هاد الشراطي هادوما صافي عاد بدا الحساب باش ما تدرونش راسك. مزيان. إذا
طبعا في هذا الاكزرسيس هاد الموايا موبيل سونطري اللي حسبناهم ما غنعملوش بهم شي حاجه اخرى، غير طلباتهم منا وصافي باش اننا نحسبوهم وننزلوهم ها هما. دونك بالنسبه كنت هضرت على الموايا موبيل سونطري في لاكلاس، قلت لكم باللي هادي واحد لا ميثود اللي نقدر نعاود ننزل بها لي فونت ديالي، لان موايا موبيل سونطري راه هما لي فونت، فهمتوا؟ غير وكان شنو الفرق؟ قلت لكم بلي هاد الموايا موبيل سونطري هادي واحد لا ميثود اللي كتخليني انني ننزل لي فونت ديالي ويكونوا قرابين من بعضهم، يعني كنحاول ما امكن نزيد نقرب لي فونت من بعضيتهم، صافي. دونك هنايا صافي، دونك هنايا 108 112 113 116 لاحظتوا يعني قربوا من بعضيتهم بزاف. شوف هنا كيفاش كانوا عندك 110 90 75 150 130 170، ولكن هنا لا، رجعوا لك بهذا الشكل هذا 108 112 113 116 120، صافي مزيان. اذا دابا جاوبنا على كيسيون 3. دونك هي هادي مويا موبيل سونطري. طبعا انا كنرجع للطابلو الاولاني كنزيد فيه لي كولون كاملين، مزيان. نتوما طبعا نهار الامتحان غتضطروا انكم تعملوا هيدا، حيت ميمكنش كل مره نبقاو ننزلوا الطابلو من جديد، ما علينا. اذا دابا ندوزو لا كاتريام كيسيون. دونك لا كاتريام كيسيون كتقول لك تما بريزونتي لو طابلو دي فونت trimestriel ajusté en volume ainsi que les coefficients saisonniers. Ça fait de l'engin P205 par la méthode des rapports Autran. Donc هذا الرابور Autran هو الرابور اللي خدمنا به في ليكزارسيس 5. شنو هو ديك الفالور اجوستي اولا اي اي اجوستي اولا كنسميوهم اي طوندونسيال، صافي ديفيزي باغ باردون. قلنا يعني كنمشيو نحسبوا ديك اي طوندونسيال، ديك الساعه كنعملوا الرابور ديالنا كيكون هو اي تقسيم اي طوندونسيال اولا اي اجوستي كنقولوا له، صافي. هذاك هو الرابور اوترون، هو اللي خدمنا به الحصه اللي فاتت، اي ديفيزي بار اي طوندونسيال، مزيان. دونك دابا هو في هاد لا كيسيون 4 كيقول لك يحسب لي الرابور، لا هو كيقول لك كالكولي لي كوفيسيون سيزوني باغ لا ميثود دي رابور اوترون، يعني تينا يعني كيقول لك هذيك الرابور اوترون نزلو وديك الساعه عطيني كوفيسيون سيزوني. واضح؟ اصلا هذه هي لا ميثود تراديسيونيل قلنا، واضح؟ هي اننا نحسبوا اي طوندونسيال وديك الساعه نعملوا اي تقسيم اي طوندونسيال ونتحصلوا على ديك الرابور، وبديك الرابور كنقدروا نحسبوا الكوفيسيون سيزوني. يعني في حاله ما اذا ما قال لك والو في التمرين بحال اللي شفنا في ليكزارسيس 5، اذا قال لك نيشان كالكولي لي كوفيسيون سيزونيي ونسينا، طبعا ما عرفش يعني ما قالكش اش من رابور غتخدم به، معروف الرابور غيكون هو هذا، صافي. رابور اوترون يعني غتمشي اي غتكون ديجا عندك، غتزيد نتينا تحسب اي طوندونسيال اولا كنسميوهم اي اجوستي ولا الفونت اجوستي ولا الفالور اجوستي، صافي. وديك الساعه غنعمل اي تقسيم اي طوندونسيال غتعطيك هاد لي فالور هادوما، واضح؟ مزيان. اذا داكشي اللي عملنا هنايا. طبعا اولا بالنسبه للفونت اجوستي ولا اي طوندونسيال ولا اي اجوستي كيفاش كنعملو نحسبوها؟ دائما كنرجع نعوض في لا دغوات داجوستومون اللي ديجا حسبناها في الاول، صافي. دونك 3.071 هنا غنرومبلاسي اكس بلو، دونك تينا هنايا في السطر الاولاني، اذا غنرومبلاسيها باكس اي اللي هي واحد، يعني 3.071 في واحد زائد 95,9045 كتعطيك 98, على هاديك 976. مزيان، صافي. دونك رونفوا نيميرو 4 ديجا عطيت لكم هنا كالكول جوستيفيكاتيف، ها هو رونفوا نيميرو 4 ها هي 3,071 multiplié par 1 plus 95,9045 est égal 98,976. داكوغ. عاود ستار تاني، شنو غادي نعمل؟ سهله، غنسينا دونك y est égal 3, pardon, y tendanciel ستار تاني est égal 3,071 multiplié par x. طبعا x غاد رومبلاسيها بلو رون بويسكو نسينا هنايا ستار تاني، اذا x اي ديالك هي جوج، غضرب في جوج بلوس 95,9045. شحال غتعطيك هنايا؟ ها هي عاود، انا ديجا عملت لكم هنا رونفوا نيميرو 5 هي 102,047. ها هي رونفوا نيميرو 5 3,071 multiplié par 2 plus 95,9045 est égal 102,047. صافي. اذا نفس الطريقه غنبقى ماشي هنا كنزل بها لي فالور اجوستي او بيان لي فونت اجوستي
هنا غنرومبلاسي اكس ب3، غنرومبلاسي اكس ب4 وانا ماشي. هنا غنرومبلاسي اكس طبعا ب19، هنا غنرومبلاسي اكس ب20. هادي 154,254 صافي واضح. وهادي هي 135,828 صافي مزيان. اذا بويسكو انا حسبت دابا الفالور اجوستي، اذا كيصبح في امكاني باش ننزل الغابور ديالي. دونك الغابور ساهل كما قلنا، غيكون هو اي ديفيزي بار اي طوندونسيال ولا ديفيزي بار الفونت اجوستي. اذا غادي نجي غنعمل هنايا 110 ديفيزي بار 98,976 est égal 1,111. ها هي renvoi numéro 6. ها هي ديجا عندكم هنايا عاود. ها هي 110 تقسيم 98.976 كتساوي 1,111. عاود هنا الثانية نفس الشيء، غنشبرنا 90 ديفيزي بار 102,047 est égal 0,882. Envoi numéro 7. ها هي عاود envoi numéro 7. 90 divisé par 102,47 est égal 0,882 صافي. اذا هذا هو الغابور ديالي. طبعا واش دابا واش جاوبنا على كيسيون رقم 4؟ باقي ما جاوبناش على كيسيون رقم 4، حيت كيسيون رقم 4 كتقول لك كالكولي لي كوفيسيون سيزوني. اذا طبعا حنا كنعرفوا باش نحسبوا كوفيسيون سيزوني ضروري ندوزو من واحد الغابور، سوا اكد لي عليه في لا كيسيون اولا ما هضرليش عليه، ضروري غتدوز من واحد الغابور باش تقدر تحسب كوفيسيون سيزوني. دونك الغابور ديالنا هو هذا. دابا عاد نمشيو نشوفو كيفاش غنحسبو الكوفيسيون سيزوني. طبعا كوفيسيون سيزوني ضروري غادي نستعنو بهذا الطابلو هذا واضح. اذا هنا الكوفيسيون سيزوني، هنا غيكون عندي سي واحد سي جوج سي ثلاثة سي ربعة. علاش؟ قلنا حيت حنا خدامين بلي تريمستر صافي، خدامين بلي تريمستر مزيان. اذا وحنا غنكونوا مطالبين باش اننا نعدلو بريفيزيون ديال العام ان بلس 5، العام اللي ماجي غنكونوا مطالبين باش نعدلو له لي بريفيزيون ديال الفونت تريمستريال ديالو. هو شحال غيكون فيه لي تريمستر؟ طبعا اي عام كيكونوا فيه قلنا 4 لي تريمستر. اذا نتينا غتكون كتحتاج 4 لي كوفيسيون صافي. كوفيسيون الاول، كوفيسيون جوج، كوفيسيون 3، كوفيسيون 4. كيفاش غادي نعمل نحسب ديك كوفيسيون عام؟ غنتينا دابا تينا كوفيسيون واحد ياك، يعني كوفيسيون ديال بروميير تريمستر. كيفاش غادي نعمل نحسبو؟ غنتينا غادي نرجع داك الغابور اللي حسبتيه دابا عاد صافي. غادي تجي هاد الغابور هذا ديك المره كنت قلت لكم كنسميوه لانديس سيزوني صافي، عنده بزاف الاسماء مزيان. اذا غنجي وغندي الغابور ديال بروميير تريمستر في لا بروميير اني اللي هو 100,111 بلس الغابور ديال بروميير تريمستر في لا دوزيام اني. طبعا بروميير تريمستر في لا دوزيام اني هو تريمستر رقم 5. اذا غنجي قلنا الغابور ديال بروميير تريمستر في لا بروميير اني بلس الغابور ديال بروميير تريمستر في لا دوزيام اني بلس الغابور ديال بروميير تريمستر في لا تروازيام اني بلس الغابور ديال بروميير تريمستر في لا كاتريام اني بلس الغابور ديال بروميير تريمستر في لا سانكيام اني، وغادي نقسم على العدد ديالهم. اذا ارا نشوفو ها هو العدد ديالهم شحال. طبعا عندك هنا 1 2 3 4 5. اذا عندك 5 لي غابور هنا، دونك غنقسم على 5 غادي تعطيني 1.088. دونك بالنسبه لي شيفر ابري لا فيرغول، انا من الاول ديال ليكزارسيس وانا كندي 3 الارقام مورا الفاصله واضح، 3 الارقام مورا الفاصله بلا رونديسمون. يعني اذا كان الرقم الرابع مورا الفاصله كبير من 5 اولا 5 كنزيد واحد من الرقم الثالث صافي. كاينين بعض لي كولون تما كانوا فيهم غير جوج الارقام مورا فاصله ولا واحد، حيت هادوك اصلا كيكونوا كيخرجوا هيداك صافي. اما الفاصله اللي كتكون طويله كندي 3 الارقام بلا رونديسمون صافي. دونك كيما بديتي كتخدم ليكزارسيس ديالك في الاول غتكمل حتى الاخر. كنتي كدي 3 بلا رونديسمون غدي 3 بلا رونديسمون حتى الاخر، كنتي كدي 4 بلا رونديسمون غديها حتى الاخر عاد صافي. غتكمل ليكزارسيس ديالك كامل هايداك. اذا كنا هنا كتعطيني 1.088 مزيان. بالنسبه للكوفيسيون ديال دوزيام تريمستر عاود شنو غادي نعمل؟ هانتينا دونك غادي نجي الطابلو ديالي غنمشي نديك الغابور عاود غندي الغابور ديال دوزيام تريمستر لا بروميير اني اللي هو 0.882 بلس الغابور ديال دوزيام تريمستر في لا دوزيام اني اللي هو 0.875 بلس الغابور ديال دوزيام تريمستر لا تروازيام اني اللي هو 0.822
21 بلس الرابور ديال دوزيام تريمستر عاود في لا كاتريام اني اللي هو 0,820 باردون 828 اها بلس الرابور ديال دوزيام تريمستر في لا سانكيام اني اللي هو 0,794 صافي مزيان. اذا وعاود غنقسم على العدد ديالهم، ها هي دونك هي كتعطيني هنايا نقسم على 5 طبعا غتعطيني 0,840. اذا بالنسبه للكوفيسيون الثالث والرابع صافي معروفه لا ميثود دابا ياك. دونك سهله بالنسبه للثالث. هانتوما عاود غنمشي نديك الرابور، غادي ندير الرابور الثالث لا بروميير اني بلس الرابور الثالث ديال لا دوزيام اني زائد هذا زائد هذا زائد هذا صافي. عاود نقسم على 5 كتعطيني شحال؟ كتعطيني هنايا كتعطيني 0,678 ها هي. وهذا كوفيسيون ديال الكاتريام تريمستر كيعطيني 1,395 مزيان. اذا بالنسبه لا موين، لا موين هنايا لا موين ديال كوفيسيون سيزوني، دونك غادي نجمع هاد لي كوفيسيون سيزوني اللي حسبت، واحد زائد جوج زائد ثلاثة زائد هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا، ونقسم على العدد ديالهم لا موين، نقسم على 4 طبعا صافي. يعني هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا تقسيم 4 اشحال غادي تعطيك في الكالكولاتريس؟ غادي تعطيك 1,00025. دونك انا شنو قلت لكم انا من الاول كندي 3 الارقام مرافصله بلا رونديسمو، يعني اذا كان الرقم الرابع مرافصله كبير من 5 ولا كيساوي 5 كنزيد واحد للرقم الثاني باردون للرقم الثالث. مزيان. اذا دابا انا مادام خرجت لي 1,00025 واش غنزيد واحد للرقم الثالث؟ طبعا لا، لان هنايا عندي جوج، الرقم الرابع هو جوج صغير على 5، اذا غنكتفي ب 1,000 اللي هي واحد. اذا فهاد لوكا هذا ما يكونش عندك واحد الكولون اخرى ديال كوفيسيون سيزونيي كوريجي صافي. دابا باقيين عاقلين كنا شفناها في واحد ليكزارسيس 4 كنا شفنا فيه كوفيسيون سيزونيي كنا حسبناه وما خرجتناش الى موين واحد، دونك اضطرينا باش اننا نزيدو واحد لا كولون اخرى وسميناها كوفيسيون سيزونيي كوريجي مزيان. حيت ضروري قلت لك هنا لا موين خصها تكون واحد ولا بد صافي. اذا هنا عاد كنكونوا جاوبنا على لا كاتريام كيسيون. دابا بالنسبه لا سانكيام كيسيون، la cinquième question qui dit faire une prévision du volume des ventes de l'engin P205 pour chacun des 4 trimestres de l'année N plus 5. On a les prévisions de N plus 5. Vous savez? Et la prévision de N plus 5, c'est la صراحة. Donc, غادي نمشي نعوض في لادوات داجستومون وما تنساش انك تضرب في الكوفيسيون سيزوني. انا كنأكد لكم عليها صافي. اذا هنايا اول وحده غنبدا بها هي Y 21. علاش؟ حيت نسينا اصلا لي تريمستر ديالك من العام ان حتى للعام ان بلس 4 هما 20 تريمستر صافي. اذا التريمستر رقم 21 غيكون هو التريمستر الاولاني د العام ديال ان بلس 5 اللي نسينا خصك تعمل له بريفيزيون ديالو صافي. اذا y 21 est égal 3,071 multiplié par x c'est-à-dire 21 هنايا x غنرومبلاسيها ب 21 صافي بلس 95,945. هادشي كامل يعني تينا حتى تحسب لي هاد لا طوات داجستومون صافي. عاد ديك الساعه اللي غيخرج لك غضربو في كوفيسيون سيزوني. شنو كوفيسيون سيزوني الاولاني؟ حيت انا قلت لك تريمستر 21 غيكون هو التريمستر الاولاني ان بلس 5 صافي. اذا نتينا غادي تضرب في الكوفيسيون ديال بروميير تريمستر صافي. هذا 1,088 غتعطيك هنايا 60 باردون غتعطيك هنايا 174,510. هادي هي البريفيزيون ديال بروميير تريمستر في ان بلس 5 صافي. عاود هنايا y 22 طبعا بالنسبه لا دوات داجستومون اللي كنعوض فيها هي اللي حسبناها في الاول ديال ليكزارسيس ها هي صافي هادي صافي. اذا عاود قلنا بالنسبه للتريمستر الثاني ديال ان بلس 5 غيكون هو تريمستر 22. دونك لا دوات داجستومون غادي نرومبلاسي اكس ب 22 غنحسب هادي كامله اللي في وسط المعقوفه وديك الساعه نضرب في الكوفيسيون سيزوني. شنو الكوفيسيون سيزوني؟ طبعا هذا الثاني لان قلنا التريمستر رقم 22 هو التريمستر الثاني ديال ان بلس 5 دونك غنخدم الكوفيسيون جوج صافي. دونك نفس الشيء بالنسبه لي زوتر تريمستر يعني جوج لي تريمستر كيبقاو لنا نفس الكالكول. طبعا هذا الثالث ضرب في الكوفيسيون الثالث وهذا الرابع ضرب في الكوفيسيون الرابع صافي. و اكس كنرومبلاسي هنا رومبلاسيت اكس ب 23 وهنا رومبلاسيت اكس بهذا ب 24 صافي. اذا حاولوا ما امكن
تشوفوا التصحيح كامل، وتعاودوا التمرين ديالكم بيدكم. وديك الساعة اللي عنده شي كاسيون ولا شي حاجة، ساعة نوصيوها لي في جروب واتساب. السلام عليكم، الله يعافيك.